السلام عليكم لي زامي، كي دايرين بخير الصحه؟ معكم ابراهيم معاو. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نديرو لا تروازيام اكسرسيس ديال لي زيكواسيون ديفيرونسييل. اذا على بركه الله، سواء اي بي دو تي افيك تي سوبيريور ايكال زيرو دي ماتريس كاري، يعني هادو سون دي ماتريس كاري. هاد تي في كل لحظه تي كتعطينا هادي واحد لا ماتريس، مزيان؟ تي زيرو تي ان الى اخره. معليش، دي ماتريس كاري d'autres dit que t appartient à 0 plus l'infini à valeur, يعني هادشي كينطلق لنا من 0 plus l'infini à valeur dans MD de R. يعني هادو ce sont des matrices et continues, et l'intégrale de 0 plus l'infini B, la norme de BS ds est finie اللي هو كيساوي لنا هاد P أو لا هو بحال il existe une constante oméga strictement positive avec le produit scalaire AXX inférieur ou égal à moins oméga x au carré. La norme de x au carré quelque chose x appartient à D. مزيان. Soit le problème de Cauchy suivant. Problème de Cauchy, on voit U' de t est égal à A et de t plus bt et de t avec t supérieur ou égal à 0 avec la condition initiale, il y a U0 est égal à x0. Problème, alors la première question, il dit que montrer qu'il existe une solution globale, yani la solution globale unique du problème de Cauchy PC. مزيان، يعني قال لك خص montrer لي بأنه il existe un unique solution globale، يعني l'existence et l'unicité. من بعد غادي نمونطريو بلانه السوليسيون الي جلوبال. باش نديمونطريو بلانه ليكزيستونس الي لينيسيتي، اش من تيوريم كتقول لنا بلانه الا يعني كتهضرينا على ليكزيستونس الي لينيسيتي؟ بيان سور تيوريم دو كوشي لي بيت اللي كتقول لنا الا كانت اف كونتيني اي لوكالمون لي بيتيان الوغ لا سوليسيون اكزيست يونيك. جلوبال كاينه تكنيك ديالها، مزيان. تو دابور غادي نديرو سوا ياك U prime de t est égal toujours هاد البروبليم ولا هاد ليكواسيون ديفيرونسييل غادي نكتبوها على الشكل التالي، نفس كما كاينه في الكور، ياك؟ يعني باش نطبقوا نقولوا اف كونتيني في لوكالمون لابشيتيان الى اخره. مزيان، افيك اف كتنطلق لنا من ار بلس كخوا ار دي اكس ار دي، ياك؟ ا فالور دون ار دي. مزيان، هنا تي اكس AX بلاص إي دو تي كنديرو فيه إكس بلس هنا بي تي فوا إكس. مزيان، خصنا ديمونطريو مونطخون كو بروميير شوز هي خصنا نبينو بلي مونطخون كو كوا اف اي كونتيني بيان سور سور ار بلس فوا ار دي. مزيان، باش نديمونطريو بلا انه اف اي كونتيني، الصراحه هنا ما غاديش ديريكت تقول ليه اف اي كونتيني، ماشي شي فونكسيون اللي باينه بحال الا قلتي لا طونجونت ولا شي حاجه. مي هنا غادي نستعملو لا ديفينيسيون اللي هي خصنا نسيبوزيوها ولا سوا واحد تي اكس اس باغ اكزومبل y ابارتيان ا ار بلس كخوا ار تي، ياك؟ وخصنا نحسبو لا نورم ديال اف دو تي اكس موان اف دو اس y اللي هي شحال كتساوي لينا؟ هي ا اكس بلس بي تي اكس موان ا y موان بي اس y. مزيان، اللي هي ا غادي نعملو ب ا فاكتور اكس موان y بلس بي تي اكس موان بي اس y. هادي مع هادي، مزيان. غادي نديرو لينيغاليتي تريونغولير اللي هي ا اكس موان y بلس كوا بي تي اكس موان بي اس y. هادي كوشي شوارتز اللي هي لا نورم دو ا فوا لا نورم دو اكس موان y، ياك؟ بلس بي تي اكس موان غادي نزيدو وغادي نقصو بي اس دو اكس، غادي نزيدو غادي نقصو بي اس دو اكس وغادي نزيدو بي اس دو اكس موان بي اس دو y، ياك؟ اللي هي لا نورم دو ا فوا لا نورم دو اكس موان y بلس هادي غادي نعملو ب اكس غادي تعطينا بي تي موان بي اس فوا اكس، ياك؟ بلس هنا غادي نعملو بي اس فوا لا نورم دو فوا اكس موان y، عفوا. من بعد غادي نستعملو هنا لينيغاليتي تريونغولير فوا لا نورم دو اكس موان
y plus هذه bt moins bs fois x ياك plus bs fois x moins y مزيان. هذه غادي نستعملو كوشي شوارتز هذه في هذه ياك a fois x moins y plus la norme de bt moins bs fois la norme de x ياك plus نفس الشيء هنا bs x moins y مزيان. كما كتلاحظوا هنا هذه فيها x moins y وهذه x moins y يمكن لنا نعملو، يعني غتبقى لنا la norme de a plus la norme de bs fois x moins y plus غتبقى لنا هذه اللي هي la norme de bt moins bs fois la norme de x. كما تلاحظون هنا هذه راه converge vers 0 lorsque y tend vers lorsque x tend vers y et هذه tend vers 0 lorsque t tend vers s, ce qui implique que la fonction f est continue. d'où هذه هي la définition de la continuité, d'où x ولا f est continue sur r plus croix rd. مزيان. نفس الشيء de même pour localement l'épicéen, montrant que f est localement l'épicéen par rapport à sa deuxième variable. مزيان. يعني هنا سواء تي اكس تي y في لا كونتينيتي خص هادو يكونوا مختلفين تي اكس اس y ياك. هنا لا، بغينا غير بارابور مع سا دوزيام فاريابل ابارتينا ار بلس كخوا ار دي. مزيان. قلنا دو ميم نفس الشيء غادي نديرو اف دو تي اكس موان اف دو تي y وغادي نحسبو شنو غتعطينا. هي ا اكس بلس بي تي اكس ياك موان بلاص y غادي نديرو بلاص اكس غادي نديرو y ا y موان بي تي y. هذه مع هذه اللي هي ا اكس موان y ياك بلس بي تي بلس بي تي اكس موان y ياك. مزيان. l'inégalité triangulaire a x moins y plus bt x moins y. هذه نفس الشيء هي la norme de a fois la norme de x moins y plus la norme de bt fois la norme de x moins y. مزيان. اللي هي la norme de a plus la norme de bt fois x moins y. وهذه راه هي راه انفيريور للسوب ديال هذه راه غادي نسيبوزيو ياك انفيريور. نقول لكم كيفاش غادي نديرو لها انفيريور واحد مثلا سي اكس موان y ياك افيك سي ايكال سوب ياك ديال لا نورم دو بي تي افيك تي ابارتينا ار بلس. باينه السوب ديال بي تي لا نورم ديال بي تي هو، يعني هذا واحد الكونستونت ما يمكنش يكون جوج ولا خمسة ولا سبعة، واحد السوب راه واحد. وهذا لا نورم راه كونستونت، يعني هذه اف دو تي اكس موان اف دو تي y انفيريور واحد الكونستونت فوا لا نورم ديال اكس y. هذه راه لا ديفينيسيون ديال لوكالمون ليبيزيان ولا جلوبالمون كاع. يعني دو اف اي لوكالمون ليبيزيان لوكالمون ليبيزيان بارابور. المهم نتوما ديرو بارابور عفوا بارابور à sa deuxième variable. مزيان. donc quoi, d'après le théorème de quoi, de Cauchy-Lipschitz, problème de Cauchy
admet une unique solution. مزيان كيبان لكم une unique solution. هنا كما كتلاحظوا يعني غادي ندير لكم هكا 0 تي ايطوال يو. كاين مثلا شي واحد غادي يسولني علاش ما درتيش هنا تي ان دي ايطوال هكاك. انا شوف قال لك في لا دوزيام كيسيون مونطر كو pour toute t supérieur égal à 0 et tout x appartenant à d, x 0 appartenant à d, la solution u يعني دون r بلس ياك، حيت حنا خدامين دابا في t supérieur égal à 0 يعني غير البارتي بوزيتيف. u يعني كنتنقلب من r بلس اوتوماتيكمون هاد الاي راه هو هاد لا سوليسيون اللي كنقلبوا عليه هنا، يعني غادي ننتقل من 0 حتى تي ايطوال. يعني هاد تي ايطوال اللي غادي نترجموها معاه باش يساوي لنا بلس لانفيني، هادي راه 0 بلس لانفيني. داكشي علاش غادي نكتبوا على هاد الشكل. كون عطانا هاد اي كتنطلق من ار حتى ار دي، حنا غادي نديرو تي ايطوال فيرغول تي ايطوال اللي من الفوق اي. مزيان، يعني هاد الشيء راه سامبل، ماشي شي حاجه اللي صعيبه. مزيان، خصنا دابا نقولوا بلا انه ولا نبينوا بلا انه هاد لا سوليسيون اي جلوبال. مونطرون كو لا تروازيام بارتي، يعني هاد لا كيسيون فيه 3 كيسيون. مزيان، هاد لا كيسيون 1 فيها 3 كيسيون. مونطرون كو i مثلا montrons que t étoile égale à plus l'infini. Simple. مزيان، غادي نقولوا سوا k un compact de r par exemple plus ياك. مزيان، قلنا quel que soit t x appartient à k croix r d، غادي نجيو غادي نحسبوا لا نورم دو اف دو تي اكس ياك. شحال كتساوي لينا؟ راه هي ا اكس بلس بي تي دو كوا دو اكس. هذيك اللي درنا في الاول، ديك لا فونكسيون اللي افترضنا في الاول فين هي؟ ها هي ا اكس بلس بي تي. لا نورم ديال هذه هي لا نورم ديال هذا، اولا ديال هذه بحال. مزيان، اللي هي لينيغاليتي تريونغولير هي ا اكس بلس بي تي اكس. هنا غادي نستعملوا لا دوزيام او لا ديك لوليم دو ديال الكور اللي هي لا دوزيام ابليكاسيون دو ليكسبلوزيون. مزيان، هذه عاوتاني راه ما هي الا ا كروا اكس بلس لا نورم دو بي تي فوا لا نورم دو اكس ياك. غادي نعملو باكس اللي هي ا بلس لا نورم دو بي تي فوا كوا اكس. مزيان، هذه عاوتاني غادي راه ما هي الا ا بلس واحد سي ك اللي هو فوا لا نورم دو اكس بلس مثلا زيرو. هذا كونستونت وهذا كونستونت سيكا ياك. هاد السيكا شنو هو؟ افيك سيكا هو سوب ديال لا نورم دو بي تي افيك تي ابارتينا ك. داكشي سميتو سيكا، واحد الكونستونت ولا اللي هو سوب. هذا راه هو سي ان وهذا سي دو. هنا راه كيلكو سوا تي اكس ابارتينا ك كخوا ار دي. بانت لكم هنا راه باينه بلي لا نورم انفيريور ا سي ان فوا اكس بلس سي 2 اللي هو 0. دونك غادي نقولوا دونك دابخي لو ليم جوج دو كور ديال الكور ياك، لو بروبليم او لا عفوا لا سوليسيون ديالنا لا سوليسيون اي جلوبال. توت سوليسيون اي جلوبال، ولكن هنا عندنا واحد لا سوليسيون اللي هو يونيك اي جلوبال، سيتادير تي ايطوال ايكالا بلس لانفيني دو نكتبو التعبير u كتنطلق ليها من ار بلس فيغ ار دي. هادشي اللي كاين في الاخر. المهم راه دابا مزيان بينا بلا انه لو بروبليم دو كلشي كونكلوزيون بروبليم دو كلشي ادمي une solution globale unique اللي هو u r plus vers r d. بوان فينال. دابا ندوزو لا دوزيام كيسيون. دوزيام كيسيون راه درناه في شنو؟ درناه في لا دوزيام اكزيرسيس. قال لك مونطري كو بور توت تي سوبيريور ايكال 0 توت اكس 0 ابارتينير دي لا سوليسيون u اللي هو هذيك اللي لقينا دابا ها هي
باردون. هذه دابا اللي لقينا قال لك et donné par e de t est égal à exponentielle t a x0 plus l'intégrale 0 t exponentielle t moins s a bs e de s. باش نبينوها راه سامبل. دابا غادي نقولوا اون كيل كو سوا تي ابارتيان ا ار بلس ياك دي سير دي اس ديال اكسبونونسيال كيما قلت لكم. شوف اكس شنو عندنا هنا ا نديرو ناقص ا ناقص اس ا ها اس ياك وناقص ا مزيان فوا اي دو اس كنديرو اكسبونونسيال ناقص ياك هادشي اللي كاين هنا فوا اس مزيان اس فوا هادشي اللي كاين هنا كيما درنا في لا دوزيام اكزرسيس. هنا كاين بلاص ا كاين موان لاندا يعني اس في موان لاندا افيك هاد موان يعني اس لاندا يعني بلس. مزيان غادي تبان لكم ان شاء الله. هادي دابا غادي نديرو فوقها يعني هادي بحال قلتي لا ديريفي ديال واحد الاف فوا جي اللي هي لا ديريفي فوا اف فوا جي اف جي بلس لا ديريفي ديال جي فوا اف. نبداو دابا بهادي هي موان هادي بارابور اس يعني غادي نديرو بلي بريم غتبقى لينا موان ا اكسبونسيال موان اس ا فوا اي دو اس ياك بلس اكسبونسيال هادي ما غاديش نقيسوها فوا اي بريم دو اس. مزيان غادي نعملو باكسبونسيال موان اس ا. اللي ما فهمش هادي راه اكزرسيس 2 راه درنا فيها هادي وراه باينه. غيبقى لينا هنا موان ا اي دو اس بلس اي بريم دو اس. مزيان اكسبونسيال موان اس ا موان ا اي دو اس بلس هادي دابا غادي نعوضوها. ها هي ا اي دو اس بلاص اس عوض اس نديرو عوض تي نديرو اس بلاصتها هي اي بريم دو اس. هنا اي بريم دو تي بلاص اس بلاص تي ندير اس اس هي ا اي دو اس بلس بي اس اي دو اس. هادي راه بحال يعني غادي نديرو ليها هكا غادي يبقى لينا بي اس اي دو اس هي اكسبونسيال موان اس ا بي اس اي دو اس. مزيان يعني دي سير دي اس اكسبونسيال موان اس ا اي دو اس يقال لينا ياك. دابا امبليكو يعني هادي دائما غادي تلقاوها في كيلكو سوا لي كا سواء هاد ا ماتريس ولا غير يعني واحد لاندا ولا موان لاندا. دابا غادي ندخلو لانتيغرال دو 0 ا تي دي سور دي اس اكسبونسيال موان اس ا اي دو اس دي اس ديال لانتيغرال ايكال لانتيغرال دو 0 ا تي اكسبونسيال موان اس ا ياك اكسبونسيال موان اس ا في كوا في بي اس عفوا اي دو اس دي اس. مزيان لانتيغرال ديال لا ديريفي هي نيت ما بين معقوفتين داكشي اللي كاين في لا ديريفي اللي هو كنتمنى تبان لكم اللي هو اولا اللي هي موان اس ا اي دو اس من 0 حتى تي اللي هي لانتيغرال 0 تي موان اس ا بي دو اس اي دو اس دي اس. مزيان غادي نعوضو دابا اس بتي هي اكسبونسيال موان تي ا ياك اي دو تي موان اكسبونسيال 0 فوا لا ماتريس هي 0 اللي هي 1 اكسبونسيال موان 0 هي 1 غادي تبقى لينا اي دو 0. مزيان بلس ايكال عفوا لانتيغرال دو 0 ا تي اكسبونسيال موان اس ا بي اس اي دو اس دي اس. امبليكو غادي نديو هادي اي دو 0 غادي نديوها لهنا اكسبونسيال موان تي ا اي دو 0 بلس لانتيغرال دو 0 ا تي اكسبونسيال موان اس ا بي اس اي دو اس دي اس. مزيان هادي غادي نديوها للطرف الاخر يعني غادي تولي غادي نضربوها في اكسبونسيال تي ا باش نتحيد باش يبقى لينا هنا هي اي دو تي هي اكسبونسيال تي ا اي دو 0 هي اكس 0 نعوضوها 0 ا تي. هادي بامكاننا ندخلوها للداخل لانه الا ضربنا هادي في هنا هادي في هنا خصنا نضربوها بهادي زائد نضربوها في هنا ياك يعني غادي ندخلوها هي اكسبونسيال تي ا في اكسبونسيال موان اس ا بي دو اس اي دو اس دي اس. مزيان اللي هي اي دو تي تيغال اكسبونسيال تي ا اكس 0 بلس لانتيغرال 0 ا تي اكسبونسيال غادي نعملو ب ا تي موان اس ا ياك بي اس اي دو اس دي اس. و في الاخير لقينا داكشي اللي طلبوا منا يعني اي دو تي تيغال اكسبونسيال تي اكس 0 بلس لانتيغرال 0 تي اكسبونسيال تي ا موان اس تي موان اس ا بي اس اي دو اس كيلكو سوا تي ابارتيان ا ار بلس
مزيان. يعني لا كيسيون سامبل وديما يقدر كاع يتعاود مثلا يعني سامبل. لا تروازيام كيسيون. مزيان. استغفر الله. لا تروازيام كيسيون اشنو قال لك؟ قال لك مونطري qu'il existe une constante sigma strictement positive telle que l'exponentielle ta x0 inférieur ou égal à exponentielle moins delta ولا المهم دلتا t fois le nombre de x0 quel que soit t supérieur ou égal à 0 x0 بارتينير دي. كما كتلاحظوا يعني الا فهمتي مزيان الكور ولا عقلتي مزيان على لي غولاسيون ديال الكور، كاينين جوج دو بروبليم لينيير اي سيمي لينيير ولا نون لينيير ياك. هذا الا عقلتو مزيان راه السوليسيون ديال البروبليم دو كلشي لينيير. يعني غادي نقولوا اون اولا اون سي لا ميم شوز اون x de t est égal à exponentielle ta x0 et la solution quoi? Et la solution du problème de Cauchy y prime de t est égal à a et de t fois اللي هي i0 est égal à x0 c'est supérieur égal à 0. مزيان. حيت كاينين جوج ديال لي بروبليم دو كلشي. كاينين شوف ماشي كاينين جوج اون جينيرال ولكن تقريبا جوج اللي كاين اللي هو هذا لينيير، هذا كيتسمى بروبليم دو كلشي لينيير ا اكس بحال الا قلتي ا اكس. هذا نون لينيير ولا سيمي لينيير ا اكس بلس واحد جي دو اس ولا جي دو اي دو تي. كنتمنى تفهموا. والسوليسيون ديال هذا سيكري سو لا فورم اللي هو هذا، ولا سوليسيون ديال هذا البروبليم دو كلشي سيكري سو لا فورم اكسبونسيال تي اكس 0 اللي هي هذه. يعني باش تبين هذا ليكزومبل خصك تذكر ليه مثلا هذا البروبليم دو كلشي لينيير واخا ما قالهاش ليك، ومن بعد من تما غادي تخرج لا ريزولتا. قلنا كيلكو سوا تي ابارتين ا ار بلس ياك، نديرو لا ديريفي ديال دي سور دي تي ديال اي دو تي او كاري ياك. نديرو لا ديريفي ديال هادي اشنو غادي تعطينا؟ هي جوج ياك فوا البرودوي سكالير ديال يو بريم دو تي فوا اي دو تي. كنتمنى تفهموا هادي يعني باش نشرحها لكم مزيان باش ما تلقاوش فيها مشكل. كاين اللي غادي يفهمها كاين اللي ما غاديش يفهمها. شوف عندك اي دو تي راه هي البرودوي سكالير ديال اي دو تي باينه ياك او كاري عفوا، لانه الا درت هكا يعني راه الغاسين ديال هذا، الا درتو كاري حيدت لا غاسين. نجيو دابا يعني نهضر معكم بطريقه ديال الباك. بريم هذه غادي نسميوها اف، هذه غادي نسميوها جي، وهذه راه برودوي سكالير راه برودوي. كلمات برودوي راه بحال الا قلتي الضرب. بريم ديال هذه راه بريم ديال هذا ياك. يعني شحال غادي تساوي لينا اف بريم اللي هو يو بريم دو تي فوا جي ياك، فوا جي اللي هي اي دو تي عفوا اللي هي اي دو تي. مزيان. وراه هذه راه هي اف بريم فوا جي. ولكن هنا علاش كنديرو برودوي سكالير؟ لانه خدامين في اغ دي ما خدامينش في اغ. كون خدامين في اغ غادي نديرو البرودوي سامبل البرودوي عادي. ولكن هنا اغ 2 اغ 3 اغ 5 مثلا اغ 2 اون جينيرال خصنا نديرو برودوي سكالير. هذا البرودوي ياك فهمتو. بلس غادي نديرو دابا اف اللي هي اي دو تي فوا جي بريم اللي هي اي بريم دو تي. هنا بلس اف فوا جي بريم دو تي ياك هي البريم ديال هذه. ها هي البريم ديال هذه اف بريم فوا جي بلس اف فوا جي بريم. ها هي. وهذا الاخوان هي اي بريم دو تي اي دو تي بلس هذه بامكاننا نقلبوها نديرو لها اي بريم دو تي اي دو تي. علاش عندنا الحق نديرو لها يعني علاش هذه كتساوي هذه؟ لانه خدامين في اغ دي. كون كنا خدامين في سي غادي نديرو الكونجوغي، ولكن هنا خدامين في اغ. بحال الا قلتي واحد برا هو واحد في السي لا، او لا مثلا واحد موان اي مثلا برا. المهم يعني راه في الاعداد العقديه ولا لي نومبر كومبلكس ونخدمنا في لونسوم دي نومبر كومبلكس ما يمكنش نديرو هذه كتساوي لنا هذه. فهمتوا؟ يعني هذا البرا ما كاينش. حنا خدامين في اغ يعني هذه راه فري. هذه كتشبه لهذه يعني راه كتساوي لنا جوج فوا يو بريم دو تي فوا اي دو تي اللي هي هذه اللي هي نيت جوج اي دو تي
اي بريم دو تي اللي هي هذه نيت اي بريم دو تي. المهم كنتمنى تفهموا الاخوان، هذا شرح خفيف ظريف كنتمنى تفهموه. وكان اللي غادي يكون داكشي معقد عنده فهمتو، اللي هي جوج نكتبوها كاع على هذا الشكل اي بريم دو تي، ما كاين مشكل لانه خدامين في اغ مزيان. اللي هي جوج اي بريم دو تي شحال كتساوي لنا ا اي دو تي، ا اي دو تي فوا فيرغول اي دو تي مزيان. كتساوي لنا هذه انطلاقا، شوف ا اي دو تي في اي دو تي راه هي هذه. شوف لا كونديسيون، واحد لانديكاسيون اللي عطانا قال لك il existe un constant اوميغا supérieur strictement 0 ا اكس فوا اكس، يعني الا البرودوي سكالير ا اكس اكس انفيريور موان اوميغا لا نون دو اكس كاري بلاص اكس راه هي اي دو تي اي دو تي، ها هي، يعني هذه راه انفيريور ايكال موان دو فوا اوميغا اي دو تي او كاري مزيان. دابا راه هذه دي سور دي تي اي دو تي او كاري راه هي هذه. مزيان الاخوان، كنتمنى تفهموا كاين كو سوا تي ابارتيان ار بلس ياك. من بعد اش غادي نديرو؟ غادي نديرو لانتيغرال امبليكو لانتيغرال دو زيرو تال تي ديال دي سور، هنا ما غاديش نديرو تي، غادي نديرو اس ياك، اي دو اس او كاري دي اس انفيريور، هادو راه دي كونستونت يعني موان جوج اوميغا لانتيغرال دو زيرو تي اي دو اس او كاري دي اس. لانتيغرال ديال لا ديريفي هو نيت هذيك اللي كاينه في الداخل ديال لا ديريفي، يعني امبليكو اي دو اس au carré من 0 حتى ل t inférieur moins 2 اوميغا l'intégrale de 0 à t et de s au carré دي s. مزيان، غادي نعوضو دابا هي e de t au carré moins e de 0 au carré inférieur à moins جوج fois oméga l'intégrale de 0 à t et de s au carré دي s. هادي غادي نديوها لهاد الطرف امبليكو e de t au carré inférieur à i de t0 ou la i de 0 au carré moins 2 fois oméga l'intégrale de 0 à t i de s au carré دي s. مزيان، كما كتلاحظوا هنا لا فونكسيون اللي عندنا هنا هي اللي عندنا هنا او كاري اي دو تي اي دو اس، يعني هنا غادي نطبقوا لو ليم دو غرانوال. لو ليم دو غرانوال كتقول لك واحد لا فونكسيون في كاينه هنا وكاينه لداخل ديال هنا وكاين دو كونستونت ياك، يعني ليم دو غرانوال ديكو امبليكو ليم دو غرانوال امبليكو اي دو تي او كاري انفيريور هذه اللي هي اي دو زيرو او كاري فوا اكسبونونسيال هاد العجب يعني اكسبونسيون اوميغا في تي موان زيرو اللي هي تي كيل كو سوا تي ابارتيان ار بلس. دابا غادي نحيدو او كاري اللي هي اي دو تي انفيريور، هذا غادي يخرج من يعني الغاسين ديال هذا اولا الغاسين ديال هذا انفيريور الغاسين ديال هذا، يعني و اي زيرو شنو هي اي زيرو؟ هي اكس زيرو ولا هذه اكس زيرو راه بحال بحال ياك، هي اكس زيرو فوا اكسبونونسيال، هذه اكسبونونسيال راه كتكتب على هذا الشكل اكسبونونسيال موان جوج اوميغا تي راه هي اكسبونونسيال موان اوميغا تي لو تو او كاري، يعني الغاسين غادي يمشي لنا غادي يبقى لنا موان اوميغا تي، اوميغا تي كيل كو سوا تي ابارتيان ار بلس اللي هي نكتبها على هذا الشكل ما كاين مشكل اكسبونونسيال اوميغا تي اكس زيرو راه هي هذه اكسبون اي دو تي راه هي اكسبونونسيال، ها هي اي دو تي راه هي اكسبونونسيال تي اكس زيرو نكتبوها كاع ما كاين حتى مشكل امبليكو اكسبونونسيال تي ا اكس زيرو انفيريور اكسبونونسيال اوميغا تي اكس زيرو كاين كو سوا تي ابارتيان ار بلس. مزيان راه هي هذه استغفر الله اكسبونونسيال تي ا هي اكس زيرو انفيريور اكسبونونسيال اوميغا تي، هنا غادي تقول لي غادي تزيد ليه افيك حيت ما يمكنش تجيب لي هذا دلتا من الراس، ما يمكنش افيك دلتا تيكالا اوميغا اللي هي ستريكتومون بوزيتيف، راه قال لك ستريكتومون بوزيتيف حتى اوميغا اللي عندنا في التمرين في لي زانديكاسيون راه بوزيتيف ستريكتومون بوزيتيف اكسبونونسيال موان اوميغا تي فوا سميتو فوا هذا الشيء اكس زيرو، يعني راه الجواب لقيناه. مزيان، دابا ندوزو لا كاتريام كيسيون. كاتريام كيسيون قال لك اون ابليكون لو ليم دو غرانوال مونطري كو لا ليميت دو اي دو تي ايكال زيرو. مزيان، اي دو تي هي هذه، يعني قال لك لا نورم وزيد وطبق لو ليم دو غرانوال وشوف اشنو غتلقى وحسب لا ليميت وشوف اش غتعطيك زيرو سامبل. قلنا
quel que soit t appartient à R plus quel que soit x de t appartient à RD, par exemple, ou la x, pardon, x0, x0 appartient à RD, ماشي x de t. On a I de t, d'après la question 2, I de t est égal exponentielle ta x0 plus l'intégrale de 0 à t exponentielle t moins s. مع أكثر التمارين راه هادشي غادي يجيكم ساهل، غادي تحفظوا كاع، غادي اوتوماتيكمون غادي تبقى لكم، غادي ترسخ لكم في الذهن ديالكم. اي دو اس دي اس ياك امبليك كو. دابا نديرو لا نورم égal à la norme d'exponentielle t à x0 plus l'intégrale de 0 à t quoi exponentielle t moins s fois a b de s i de s ds. مزيان la norme inférieure à exponentielle t à x0 plus l'intégrale de 0 à t. La norme كل واحد غادي نديرو ليه la norme exponentielle t moins s fois a, la norme de bs fois la norme de i de s ds ياك inférieur égal. هذه راه بيناها في لا كيسيون بريسيدون بلانه il est quoi il est inférieur. هذه دابا exponentielle t x0 ها هي inférieur exponentielle moins بيناها بلانه اوميغا تي ولا هاد دلتا نيت بحال بحال. شوف ها هي راه اوميغا تيغال دلتا بحال بحال اوميغا تي فوا لا نورم دو x0 ها هي بلس لانتيغرال دو جوا تي. شوف اكسبونونسيال تي موان اس فوا ا اشنو باش غادي نماجوريوها، حيت هنا عندنا ا خصنا نحيدوها. نفس الشيء راه هاد العلاقه راه كتحيد لينا ا ما كتبقاش لينا ا هنا. الا كاين x0 راه غادي نديرو هنا، ما كاينش x0 راه ما غاديش يكون هنا، يعني اكسبونونسيال تي ا انفيريور ايغال اكسبونونسيال موان دلتا تي. نفس الشيء هنا، يعني هذه غادي تكون اكسبونونسيال تي موان اس ا فوا كوا تي موان اس ا فوا تي. شوف هاد تي ها هي ا كتمشي لنا مع موان اوميغا تي، يعني موان اوميغا. كنتمنى تفهموها مزيان. فوا بي اس اي دو اس دي اس. نعاود لكم واحد الشرح خفيف. اكسبونونسيال تي ا قلنا لكم الا كاين اكس زيرو هنا راه غادي نديروه هنا، ما كاينش ما غاديش يكون هنا. غادي نختاروا مثلا، غادي نختاروا بحال الا قلتي ما كاينش هنا، ما كاينش غيبقى يعني لا نورم ديال اكسبونونسيال تي ا هو اكسبونونسيال موان انفيريور ايغال موان اكسبونونسيال موان دلتا تي. نفس الشيء تي ها هي بلاصه ا كنديروا موان اوميغا. نفس الشيء هنا بلاصه ا غادي نديروا موان اوميغا ليه، وغادي كتبقى لينا تي موان اس. هذه راه انفيريور اكسبونونسيال موان اوميغا تي فوا لا نورم دو اكس 0 بلس غادي نخرجوا موان اوميغا تي اكسبونونسيال موان اوميغا تي l'intégral de 0 à t لانه هذا t ne dépend pas de s، هذا فونكسيون ne dépend pas de s غادي يبقى لينا موان افيك موان بلس يعني اوميغا اس فوا لا نورم دو بي اس فوا لا نورم دو اي دو اس دي اس. مزيان. هذه غادي نديوها هذا سميتو، يعني بحال اللي قلت غادي نعملو بهذه، نعملو بها كاع ما كاين مشكل. اكس 0 لا نورم دو اكس 0 بلس l'intégral de 0 à t نديرو كاع هكا بي اس ياك فوا اكسبونونسيال اوميغا اس فوا لا نورم دو اي دو اس ياك. هادي دابا غادي نجيبو لهنا امبليك كو اكسبونونسيال اوميغا تي اي دو تي انفيريور à x 0 بلس كوا 0 تي لا نورم دو بي اس اكسبونونسيال اوميغا اس اي دو اس دي اس. مزيان. كما كتلاحظوا هاد لا فونكسيون هي هادي ياك، واخا كاينه هادي راه لي مدوغرانول راه هي جوج حالات، هي راه فيها جوج د الحوايج اللي هما قال لك الا كانت لا فونكسيون في كاينه في الداخل بوحدها كدير اكس الفا اكسبونونسيال بيتا في تي موان سي. الا كانت مع شي فونكسيون اخرى مثلا بسي كدير في اللي هي انفيريور الفا اكسبونونسيال بي فوا لانتيغرال ديال هادي، ما كنديروش تي موان سي، لانتيغرال ديال في دو اس. مزيان يعني لي مدوغرانول امبليك دوغرانول كتعطينا بلانه اكسبونونسيال اوميغا تي فوا اي دو تي انفيريور ايغال كوا اكس 0 فوا اكسبونونسيال هنا ما كاينش داك بيتا يعني 1 فوا لانتيغرال دو 0 ا تي لا نورم دو بي اس
ياك لا نورم دو بي اس دي اس، هذه مشات كتبقى لينا لانتيغرال ديال هذه. مزيان، هذه غادي نجيبوها لهنا امبليك كو اي لا نورم دو اي دو تي انفيريور à x0 fois exponentielle moins oméga t fois exponentielle l'intégrale de 0 à t bs ds. مزيان، اي دو تي راه خرجناها. غادي نحسبو دابا سميتو لا ليميت. لا ليميت ديال هذه غادي نديرو لها، هذه راه converge vers lorsque t tend vers plus l'infini. هذه راه tend vers x0 fois exponentielle moins l'infini ياك. هذه غادي تمشي لها بلوس لانفيني، اوميغا الي بوزيتيف ها هي، افيك موان يعني موان بلوس لانفيني هي موان لانفيني فوا اكسبونونسيال لانتيغرال 0 بلوس لانفيني لا نورم دو بي دو اس دي اس. هذه شحال غادي تساوي لنا؟ يعني اكس 0 فوا لانتيغ اكس اكسبونونسيال موان لانفيني هي 0 فوا كوا هاد لانتيغرال راه فيني. علاش؟ راه هو راه عطاه لينا هنا، هي بي اللي هو لانتيغرال 0 بلس لانفيني ها هو بي دو اس دي اس راه فيني، يعني اكسبونونسيال بي هذا راه فيني، يعني غادي يساوي لنا هذا زيرو. سيتادير كوا امبلي كو اي دو تي لا ليميت ديالها لوغسك تي طون فيغ بلس لانفيني ايكالا زيرو. هادي راه كتعطينا لانه لا ليميت دو اي دو تي لوغسك تي طون فيغ بلس لانفيني ايكالا زيرو. هذا هو الجواب ديال هذا ليكزارسيس. كنتمنى تفهموا ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.